فبقى في مجال يا غزال تعلمني على الدخان؟ لساتك صغير. يا عيب الشوم، بده يعلمني على الدخان، بده يضر لي صحتي، بده حدا بيعلم الثاني على الدخان بضر له صحته؟ ما فيك كراوي انت، ما فيك زود. شو النهار هاد؟ شلون ندخن هاي؟ هيك؟ هي هي شو بدك؟ مرحبا. اهلين. فكرت في عمود كهرباء. شلونك؟ اهلا. شو اخبارك؟ الحمد لله. ان شاء الله تمام؟ تمام. ça va؟ اه. رحمة الله وبركاته. شو جيت لا اقول لك شغله، كيفك؟ اهلا. بتعرفني شيء؟ لا ما بعرفك. وهي؟ ما بعرفك. طيب كثير هو حياة ربك قيم المزح، كنت عم بمزح معك شوي. معلش اطلب منك طلب، شغله بسيطة هي ده التوسه. شو هي؟ هذا شو؟ باقيت. شو هذا؟ باقيت. باقيت، تفضل شوي. وهاي دي شو؟ قداحة. شو هاي؟ قداحة. برافو شطور. لا عم بمزح سيف. وهي دي شو؟ هي مالك فيها، خلينا نسبح الله فيها. يرحم بيا، ايدي بزنارة إيه إيه من تحت لفوق. قلي قلي. بدك تعلمني على الدخان؟ لساتك صغير، شو بدك تتعلم الدخان؟ شو؟ لساتك صغير، شو بدك بالدخان؟ انا لساتني صغير؟ هدول شو هدول؟ هدول اللي طالعين هدول؟ لحسة بلحستين، هدول شو؟ قد ايه هدول عمرك شراوي. انت؟ شو بدك بعمري؟ شو بدك تخطبني؟ لا بس لساتك صغير يعني. مالك فيني صغير كبير مقمط بالسرير، المهم اني انا طالع على الشجرة وطالع اتشمس واتعلم الدخان في ال Four Seasons. تمام؟ فبقى في مجال يا غزال تعلمني على الدخان؟ لساتك صغير. ابوس اموت واحيا ويسموني يحيى، ابوس ايدك، ايدي بزنارة. يد يد. مشان شو تعلمني؟ بدك تتعلم؟ لك شو مشان شو بدي فش خلقي يا اخي، كل واحد بيجي بيعيط علي بيتفشش فيني. شو الله وكيلك، الله وكيلك، عندي رفقات، عندي رفقات، تمام؟ تمام. بيروح بيجي بيتفشش فيني، اذا هداك امه خانقته بيجي بيتفشش في بساكو، هديك مدري شو حاكي معها مدري مين بتجي بتتفشش بساكو، المهم طب انت شو مالك. هالمانية شو شو هاي؟ style حلو عجبك؟ تخطبني؟ لا مالك فيها، تعال لا. صغير يعني؟ وسخة، واحد مثلك زغبة ولا؟ لك بحياة ربك علمني. يا عمو. شوف هيدا انت بتتمسخر علي. لساتك صغير، شو بدك تتعلم الدخان؟ كلمتين ورد غطاهم. قال كلمتين احسن من 10 على الشجرة. ها؟ حتعلمني ولا لا؟ امرك لله، ما؟ لك يسعد دينك، يسعد دينك. علمني. بس يكون هيك شغل وزن. حطها بالنار. يا حنان. مو هيك، مو هيك، مو هيك. ها؟ هيك. لك لا هيك انا شفتهم بيحطوها هيك. لا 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 هيك هيك. يا هات لهون. استنى شوي، شو هيك؟ ايه. شغلة. وين الضحى؟ لك مين دفشك انت على اليوم؟ ها؟ مين دفشك علي؟ شو بدك؟ مو بدك تعلم واحدة. الدخان؟ ما حدا. ايه تعلمني؟ بدي اعلمك شغلة. يا عيب الشوم عليك، يا عيب الشوم، بده يعلمني على الدخان، بده يضر لي صحتي، بده طول بالك، روق شوي، روق هدي. لك والله لا تفهمني غلط، بس لك شغله، عود يسعد عود شوي بحياة ربك، بس شوي هيك طقيتها. هلا اذا حطيناها هيك، ها فيق فيق شوي. كمان القداحة بالعكس. بالضوء؟ لا بالهي شلون شالوه؟ اصحاب. شلون؟ اصحاب. هيك؟ الله لا يوفقك. يا مو انت بدك يبعث لك تتعلم على سلقات هيك الدخان. واحد يعلم الثاني على الدكان. لكن انا بسمعهم انا بيقولوا اجى بابا، شو دخله بابا؟ يعني اذا اجى بابا انه بالسيجاره طفي لك السيجاره. لساتك صغير لانه. اوه احترقت. احترقت؟ مالها شغالة واحترقت؟ على فكرة انت واحد غليظ، بتعرف ليش؟ ليه؟ لانك حرامي. لا عم بمزح، طول بالك، روق ها، روق وهدي relax، صلي على النبي. بس بتعرف شو؟ عشان انه انت قليل ذوق، لقول لك ليش؟ ليه؟ لقول لك ليش؟ حدا بيعلم الثاني على الدخان بضر له صحته؟ ما فيك كراوي انت، ما فيك ذوق. تتعلم على الدخان. ضيقة ضيقة شوي، ضيقة ضيقة. ضيقة. خلص لا والله ما بتعصب، عم بمزح معك. او نو، استنى شوي، اوعى تقعد على الباكي. مرحبا. اهلين. كيفك؟ هلا. شو اخبارك؟ امسك شوي. مرحبا. استغفر الله العظيم. ساكو. ساكو. منصة فيسبوك عم بسلب عليك، سلبناها عليكم، شو بك؟ كاميرا خفية. احمد دير وشك لعندي لعندي لعندي، احمد اغيا طلعوا لكم surprise. هي كاميرا. يا تقول لي اتعلم. دايس اضرب حرام، الله الله حرام. اول لا، اول خليك قاعد. اول شغله انا اسمي ساكو، تمام؟ بعمل كاميرا خفيه على الفيسبوك بالعالم. شفتك، انا عرفتك انه من حلبة، دفشت عليك واحد سألها. ما في اي مشكلة حجي. المهم يا غزال بدنا نشد حبال ونعرض الحلقة في مجال. لا عادي ولا يهمك. اكيد؟ ولا يهمك. ما في مشكلة ها؟ ماشي. تعمل لي bye على هي الكاميرا و bye على هي الكاميرا.